السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا خويا، راه كاين انسان راه حاصل هنايا في الواد مع ثلاثة نتاع وليداتها. راكم تشوفوا ليه هاد الضوء، راه السيد مازال راه حي لحد الان، مازال ما كان والو، مازال ما داروا حتى حل. نتمنى ان شاء الله من السلطات تتدخل في اسرع وقت. نتمنى من الجهات الامنية والجهات العسكرية ان شاء الله تدخل، الا كاش hélicoptère ولا حاجة اللي تجبده. السيد راه مازال حي لهيها، راه هو وليداته ثلاثه. ان شاء الله فيها خير ان شاء الله. partagez باش توصل للمسؤولين ان شاء الله، باش يعاونونا يخرجوا هذا الانسان هذا، مسكين راه حاصل هو وليداته، عندها ثلاث بنيات ان شاء الله. جماعة، تشوفوا لهيها الضوء لهيها، راه تما راه حاصل مازال حي، الواد راه داير عليه وراه لاصق في النخل. نتمنى ان شاء الله من جميع المسؤولين يتكاتفوا معنا باش يخرجوا هذا الانسان. الحماية المدنية مشكورين، راه يقدموا الشيء اللي عليهم، لحد الان مازال ما قدروش يوصلوا له. bon، الواد راه يزيد يطلع والانسان مازال راه حي، راه في قريب 4 سوايع ولا 5. راه دوك يعيا، ماناش عارفين، بالك يعيا ولا يطيح. راه شاد وليداته، شاد بنياته. نتمنى ان شاء الله الجماعة كاع يبارطاجيو باش تلحق لهذا ال message.